مالك يا صابر؟ انت مش مبسوط ولا ايه؟ انت لسه بتشوف ابوك يا رحب؟ حبويا ده ايه يا صابر؟ ايه اللي فكرك بالموضوع ده دلوقتي؟ رد عليا بس. فين وفين يعني؟ لما بيجيلي في الحلم. متأكدة في الحلم بس؟ هو في يا صابر انت تقصد ايه؟ لا انا ما اقصدش حاجة، بس يعني يلا روح شيل ابنك، روح شيله ودلعه. انا كل ما بقرب له بيقعد يعيط. عادي، لما هيحس بحنية ابوه ودلعه هيسكت. يلا انا سايباه مع خالتي صفاء، مش عارفة هو بيعيط ليه. يلا يلا روح شيله. هروح اخد دش واغير هدومي واجيلكم. يلا. ايه يا ام عز؟ كبير يا ست. انتوا انا هنا بنت الاحمر وجاي اشوف ابننا. ابنكو بتخرف بتقول ايه؟ عايزين من ابني ايه؟ سميته عز ليه؟ هو انت رايد له نفس المصير؟ محدش هيقدر يأذي ابني طول ما انا عايش على وش الدنيا. طلعوني بقى من دماغكم. جايين ورايا حد المستشفى. ازاي مش عايزنا نيجي في لحظة جميلة زي دي عشان نحتفل بوصول المعهود؟ معهود ايه؟ انا ابني اسمه عز. ابعدوا عنه. واللي نصرنا عليكم قبل كده قادر ينصرنا عليكم تاني. المعهود شدنا يا صاحبي. ده ابننا مننا ومن جنسنا. حسك عينك تمس بصعوبة، وكل ما تكون عينك شايفاه هيزيد الوجع كله. يشرح يشرح يشرح. لا ورب الكعبة ورب الكعبة ما حد هيقدر يزيه.